صلاح ينحني للكرة ويقف شامخا للرجال. لقطة إنسانية بعد ضياع برونزية إفريقيا. خسر منتخب مصر مواجهة تحديد المركز الثالث في بطولة كأس الأمم الإفريقية 2025 أمام منتخب نيجيريا بعد الاحتكام لركلات الترجيح بنتيجة 2-4 عقب انتهاء الوقت الأصلي بالتعادل السلبي في اللقاء الذي أقيم على ملعب المركب الرياضي محمد الخامس مساء السبت. وشهدت ركلات الترجيح إهدار محمد صلاح وعمر مرموش لمحاولتهما، ما أسهم في خسارة الفراعنة أمام رفاق فيكتور أوسيمين وضياع الميدالية البرونزية من أيدي المنتخب المصري. وعقب نهاية المباراة ظهرت علامات الحزن الشديد على وجه محمد صلاح قائد المنتخب البالغ من العمر 33 عاما، إلا أن رد فعله خطف الأنظار وأكد مجددا قيمته الإنسانية قبل الفنية. لم يغادر صلاح أرض الملعب مباشرة، بل حرص على مصافحة لاعبي منتخب نيجيريا وتهنئتهم بالحصول على المركز الثالث، قبل أن يتجه إلى زملائه في منتخب مصر ليصافحهم ويعانقهم واحدا تلو الآخر، محاولا التخفيف عنهم ومواساتهم بعد خيبة الأمل القاسية. لقطة عفوية، لكنها عبرت عن قائد حقيقي يعرف كيف يخسر بشرف وكيف يزرع الأمل حتى في أكثر اللحظات قسوة. في لحظة كان يمكن أن ينكسر فيها أي نجم، اختار محمد صلاح أن يكون قائدا لا مجرد هداف. ركلة ضائعة، حلم تبخر، وجمهور ينتظر، ومع ذلك بقي الملك واقفا وسط العاصفة يصافح الخصم ويحتضن رفاقه. لم يكن المشهد عن كرة القدم فقط، بل عن الرجولة، وعن لاعب يدرك أن البطولة قد تضيع، لكن القيم لا تسقط أبدا.